السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عندي فيديو جديد من قناة يوميات شرفة. اليوم غادي نحضر معكم مطيشه بالصوصيط، كتجي زوينة وكتجي غزاله. ما تنساونيش من لايكات و abonner والتعاليق ديالكم زوينين. ديروا ال partage مع الاحباب والاصدقاء باش القناة تكبر وتزيد لقدام ان شاء الله بالفضل ديالكم. وتبعوا معايا الطريقة حتى الاخر وشوفوا الشكل ديالها كيعيش. عندي هنايا مطيشه محكوكه، وعندي معلقه ديال الملحة، وعندي معلقه فلفل حمراء، وعندي معلقه ديال الكمون، وعندي واحد جوج سنينفه ديال الثومه محكوكه، وعندي جوج معالق ديال الزيت. ودابا غنديرهم على البوطه يطيبوا، ومن بعد من يطيبوا شوية غنديروا الصوصيط. ومن بعد شوفوا المطيشه كي طابت، شوفوا كي جات زوينة، شوفوا الشكل ديالها كي داير. دابا غادي نزيد عليها ديك الصوصيط، قطعتو على هذا الشكل هكا، قطعتو طريفات. غادي نخليه هنايا يطيب مع مطيشه كيجي زوين. غنزيد عليه شوية د المعدنوس، صافي. ونخلط هادشي هكا نخليه يطيب. ومن بعد الصوصيطه دابا غادي نطفي عليه ونوريكم الشكل ديالو في الاخر. دابا الطاجين هو وجد، شوف تبارك الله كيجي غزال، تاكلوه بالصحة والراحة والعافية.